Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Très contente de vous retrouver pour une nouvelle فيديو. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كنتمنى ان هاد الايام تكون كدوز عليكم ان شاء الله بالصحه والسلامه. كنتمناو الشفاء العاجل للناس المصابين بكوفيد 19 وتعازينا الحاره لاهالي الضحايا اللي توفوا بهذا المرض هذا. تلاقاو معاهم ان شاء الله في الجنه يا ربي. وثالث حاجه، عافاكم الناس اللي كيشوفوني، ما تخرجوش من ديوركم الا عند الضروره القصوى. فما كايناش شي وسيله وحده اخرى من غير هادي بوغ اغيتي فريمون لا بروباغاسيون ديال هاد لو فيروس. تاني حاجه، من مور هادشي كامل اللي طرا كنبغي نوجه نداء للناس المسؤولين، وكنطلب منهم اعاده النظر في المنظومه الصحيه واعاده النظر كذلك في التعليم، لانهم اكتشفنا بان هما الاساسيين الى بغينا مجتمع سليم وفريمون حياه سليمه. الوغ اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديده اللي بغيت نبارطاجي معكم واحد الليفر اللي غراس او كونفينمون قدرت نقراه وقدرت نكملو. سي ان ليفر اللي ديال ديفلوبمون بيرسونيل واختاريته على بزاف ديال الحوايج. اول حاجه هو بيست سيلر ديال 2017 وباقي لحد الان داير البوز. تاني حاجه فهو واحد الكتاب كي نو ريسومبل با او زوتر، سي اتيرون. اولا او نيفو دو تيتر فهو ان تيتر ان بو شوكون. السميه ديالو هي لار سوبتيل دو سان فوتر، و لا كوفرتور ديالو اللي هي اون اورانج فلوو كتاتيري فريمون. دونك كيف ما قلت لكم فهو ان ليفر كي نو ريسومبل با او زوتر. قريته وعجبني بزاف واكتشفت ان فيه بزاف ديال لي زيدي. لوتور ديالو هو مارك مانسون اللي هذا تاني كتاب ليه. كيعطي بزاف ديال لي زانفورماسيون، بزاف ديال لي زيدي. وانا اليوم غادي نعطيكم كلكو زيدي. وهو خرج اون 3 فيرسيون. دونك خرج لا فيرسيون اوريجينال ديالو اللي هي اون اونغلي The Subtle Art of Not Giving a Fuck، وخرج اون فرونسي L'Art Subtil de S'en Foutre وفن ولا مبالاة بالعربيه. دونك انا غندير لكم لو لين لتحت. الناس اللي انتريسي بالدي ليفر ولا لو ستيل ديال ديفلوبمون بيرسونيل غندير لكم لو لين لتحت si vous voulez bien sûr le télécharger en format numérique وتقراوه. pourquoi pas. الوغ ندخلوا في الموضوع. دونك هاد لوتور هذا غيهضر على بزاف ديال الحوايج، ومن بينها واللي انا غادي يعجبوني هي لا ديفينيسيون او لا فري ديفينيسيون ديال لو بونور. واكد لينا على ان هذاك لو بونور الزائف اللي كيعلمونا في لا سوسيتي دو consommation, les chercher à avoir une belle maison, une belle voiture, la dernière génération téléphone, la dernière génération TV. هادشي كله ما الا ما هو الا ان بونور كي فان، ان بونور كي illusoire، واللي دائما نقدروا نضيعوا حياتنا كلها وحنا كنجريو من مورا لا ديرنيير جينيراسيون. اي كتجي لا ديرنيير اي تيتخصنا نعاودو ناخدو اللي من مورا لا ديرنيير اللي هي عاوتاني لا ديرنيير فيرسيون. دونك تيتخصنا اكد لينا انه تيتخصنا نركزوا على تو سكي امبورطون بور حنا حياتنا. شنو هي لا تراس اللي بغينا نخليو منين نخرجوا من هذه الحياه. هذا هو اللي سكي امبورطون. واكد لينا بان لو بونور il fait partie d'une équation اللي فيها la souffrance، اللي فيها trouver des solutions pour les problèmes et aussi les sacrifices. donc قبل ما نقول انا شنو بغيت يكون عندي، لانه هذا السؤال هذا الغلط اللي كنطرحوه على راسنا، انا شنو بغيت يكون عندي، واللي ولا فريمون تيخصنا 3 دفاتر ديال 200 ورقه باش نقدروا نكملوا شنو بغينا، لان بغينا كل شيء. تيخصك تجاوب على شنو qu'est-ce que je suis prêt à sacrifier pour avoir un objectif précis. D'accord. Alors il a traité ce sujet par exemple. On était un exemple pour avoir une belle taille. Au lieu de dire bah je veux avoir une belle taille, ou هذه سهله كلنا on veut avoir une belle taille. ولكن est-ce que je suis prêt à sacrifier du temps, de l'effort et de l'argent pour avoir une belle taille. Il a quand la réponse ديالك هي oui fonce، لان غادي توصل الريزولطا ديالك بلا اوكان بروبليم. اكد لينا اوسي على ان لي زيموسيون ما هما الا دي انديكاتور باش نعرفوا راسنا واش حنا في لا بون فوا. c'est-à-dire la peur, le stress, اي ايموشن كنحسوا به فهو دي زيبيس دو لا في. ما يمكنناش نجردوا حياتنا منهم ونعيشوا بلا لي زيبيس دو لا في، سي با بوسيبل. هما جزء من حياتنا وما تيتخصناش نخليوهم يتحكموا في حياتنا ويغلبوا على حياتنا ويغلبوا على الاراده ديالنا اننا بغينا نوصلوا واحد الهدف معين. بل هما تيتخصنا نخليوهم كيديروا الخدمه ديالهم اللي جاو على ودها، هي انديكاتور فوالا كيوريوك كيوجهوك في الحياه واش انت غادي في لا بون فوا او با. دونك فوالا هادو هما الحوايج اللي متفقه معاه فيهم. هو il est contre un peu la loi
داتراكسيون، هذه لو بوين اللي انا ما اتفقتش معاه فيها. عطى بزاف ديال ديال الراي ديالو الشخصي في الكتاب، عطى دي زيكسبيريونس ديالو عاشهم. ما غنحرقش لكم كلشي، كنتمنىكم انكم تقراو الكتاب كيف ما قلت لكم. كان هذا هو الموضوع ديالنا ديال اليوم. كنتمنى ان السجل يكون عجبكم، كنتمنى ان المحتوى يكون عجبكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم اي جديد، وما تنساوش ان كاينين بزاف ديال الناس كيعرفوا هادشي، ولكن الفرق كيبدا ملي كنبداو نطبقوه. كنتو مع هنا، سلام.